كما شفتوا الاخوان، جاو هاد الناس، هاد الجمعية داروا هاد الخير الكبير وبناو هاد الجامعة. الصراحة هذا المسجد الله يجعلهم في ميزان الحسنات ديالهم، وهادشي راه كيفرح ما شاء الله. هادشي راه كيفرح، والناس ديال الدوار كلهم معاونين، كلهم فرحانين، كلهم دايرين يد في يد باش يكملوا الانجاز ديال هاد المسجد هذا. وباش كيعجبوك هاد الناس ديال الدوار هادو، يعني ملي كيكون شي حاجة كيتعاونوا. كيتعاونوا. هذا كيعرف يبني غيكلفوا بالبناء، هذا كيعرف يسبغ غيكلفوا بالصباغه، واحد كيعرف يهز تقول يكلفوا بيهز تقول. هادشي هو اللي كيخلي العمل يمشي مزيان، حيت ملي كيتعاونوا كيمشي داكشي. حيت يد وحده ما كتصفقش الخوت، ضروري خاص كلشي يتعاون مع بعضياتهم باش يتنجز داكشي. وهاد الاعمال الخيرية الصراحة راه حنا كنلقاو فيها راحتنا وكنفرحوا بزاف. كنا مسافرين، جا عمل خيري، غنمشيو للعمل الخيري هو الاول، والله يتقبل الجميع، وان شاء الله غتتبعوا معنا هادشي كامل تيسالي المسجد ان شاء الله. تيسالي ان شاء الله. دابا راه شوف يلاه داكشي البداية اللي داخل، غدا ان شاء الله بعد غدا. عاطين l'attaque باش يكمل هذا المسجد ان شاء الله. كي جاك الشمال؟ ما شاء الله، اللهم بارك. اللهم بارك. اللهم بارك. ما شاء الله. الله عز وجل يتقبل منا ومنكم جميع المسلمين. اللهم امين. الله يحفظك. اخ رشيد كي جاك الشيء؟ ما شاء الله جميل جدا، مزيان تبارك الله. الله يسهل عليك، تبارك الله عليك. الدراري الصغار فرحانين، كلشي فرحان، كلشي معاون، كلشي فرحان بهذا العمل الخيري. والله يتقبل اخوت من الناس اللي داروا هادشي، الله يتقبل منهم. كوبا بعدا باش كيعجبك خاصنا نكتشفوا اي حاجة. الحمامات الخوت حاشاكم، حاشاكم الدراري، كرمكم الله الدراري. الخوت راه ناضي ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم اللهم بارك. اعمال كاملة تبارك الله، داكشي بان ليا مزيان. ها هو المسجد، المسجد راه كبير تبارك الله. غيستافدوا منه الناس اللي كيقراو الكتاب، كلشي غيستافد، كلشي تبارك الله، كلشي معاهم. نتوما باش كيعجبوكم كلشي كيتعاون. انت شي من هنا وشي من لهيه، المهم يد وحده خدامين تبارك الله. الله يسهل عليكم، الله يعاونكم، الله ييسر الامور. المسجد بعدا راه غادي نكملوا هذا الفاصل بعدا، كاين اليوم هذا الفاصل هذا ان شاء الله راه غدا يكملوه. اهم حاجة غدا ان شاء الله ولا بعده يكون fini داكشي اللي داخل، الضرابين مفرشين. كي قال لي راسي انا الحد ان شاء الله غيكون سالي كلشي. يا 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 طالع طالع. الله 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 يعطيك الصحة. يا الخوت هذه بخاطركم كاملين، أي واحد كيشوف هذا الفيديو هذا. 8 الصباح وكنفطروا. وكنفطروا كنتعشاو. خويا احسن جليس، انا قلت لي جلس في الارض. هذا ما باغيش يعيش الحياة. انا وعشيري. احسن جليسة ياك ولا لا؟ من اجل بسمة امل كن سفيرا للامل. شوف، من اجل بسمة امل كن سفيرا للامل. ها هما الناس ديال الكرم ومادو اللي حدانا. اخ محمد، ها هما تحياتي لكم. اخ محمد، اخ محمد، مرحبا بكم، مرحبا بكم في البلاد. سي بوجمعه، بوجمعه الدار الكبيرة، الله يكبر بك، الله يكرمك، الله يعطيك الخير، الله يبعد عليك حل الراس. امين. احسن دعوه هي هذه. اللهم بارك. خير خير الخير الخير، باش كيتلاقى الخير وراح جواب من الفوق. وياه ما كاينش ما احسن من هاد الجليسات هادو، تجلس في الارض وتواضع وتاكل. هادو راه عائلة وحده تبارك الله عليهم. لا ما متواضعينش، ما نحلف كراسي. لا عليكم بعد شديتها في السما، شدوها في السما. الخوت جانا ال mood ديال النعاس والله ما يمكن. الحمد لله درنا كاسكروت، دابا نهبطوا داكشي اللي جبنا في الزرابي وداكشي، وان شاء الله راه غنكملوا معكم كلشي، ومازال ان شاء الله تحديات ومغامرات. شفتوا من البداية راك تمشوا كلشي، مازال الخير ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. دابا الخوت الوقيشه ديال اللي غنهبطوا فيها داكشي اللي جبناه، هذاك الشيء كامل كيهبطوه الدراري دابا ويدخلوه ان شاء الله. تحياتي، مرحبا بكم. الله يكبر بك، الله يسهل بك. عرفتي فاش كتوصل لهاد المناطق كتسمع حاجة وحده هي مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك. وعمو مرحبا بينا، الله يحفظك. هادشي اللي قلنا لكم الناس ديال الكرم كاينه مرحبا بك مرحبا بك، والله يكبر بكم. تحياتي لكم. اللهم بارك يا مولانا الكريم، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك. الله اكبر الله اكبر. الناس فرحانين الخوت، هذاك هو الرباح. ها بارك الله فيكم، الله يحفظك. كتوصل هنا كتسمع حاجة وحده هي مرحبا بك مرحبا بك، كلشي كيرحب بك. ويتسالوا يتسالوا والله الا الصراحة الناس زوينين، الناس ديال الكرم. عندك. يلا باغي نعس وتنسمع واحد الساقه راه ضربات. رعد تتفدوا صاحبي، والله لا تفايشوا، والله ما بغيت تفدوا، ضربوا الضو بالله. ضربوا الضو الخوت، والله ضربوا الضو، زعزعوا وتزعزع. باقيك تحس بيدك. صافي اما نطفي الضو ولا شي واش. ترى الاخر صاحبي. يا صاحبي. سير اخوي سير عندك. ايوا. اللي ضربني الضو معاه ولا. صافي خوت، تصبحوا على خير حتى الغدا. صباح الخير، صباح الخير الخوت، كي صبحتوا هانين؟ صديق هاني، فين مادي كي صبحتي؟ الله يا بخير. كلشي هو هذاك. انا كنوجد l'équipe اللي يدير معنا التحدي. معلم. يلا نغسلوا وجهنا الخوت ونمشيو نفطروا مع الناس. ما راك عارف هنايا مع ما فاقوا ما خصكش تفطر انت. ايوا الياس سير قولي. الدراري صباح زوين هذا مع الدراري، اجواء عالمية وراحة النفسية. اخويا الياس كيصبح شي بعدا مزيان؟ والله الا بخير الحمد لله. مادي كيصبح شي عشية؟ والله الا بخير الحمد لله. مزيان، ارتاحيتي شوية بعدا؟ شوية واخا فيقونا مع 8 ونص ماشي اش مشكل. غدير هنا؟ شوف نعسى ساعة المكانة فيها البركة. على الصباح مادي. الله الله. هي الكره شوية ولكن اللهم الله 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 اللهم بارك. كاين اخويا مادي تبارك الله عليك. ال groupe اشغال مازال متواصلة في هذا الجامع هذا، كما كتشوفوا ما شاء الله الاشغال راه غادا avancée مزيان. الناس اللي تحت خدامين، الناس فوق خدامين، الناس اللي جينا معاهم حتى هما خدامين واقفين على الشغل ديالهم ما شاء الله تبارك الرحمن. دابا غيشوفوا مع الناس كتاب ديال الدراري الصغار، وانتم معنا وانتم مراقبين الحدث. حنا غنبقاو في الدروج. لا ما قراش في هذا وما قرا في والو. اللي غادي يكونوا يخدموا الدراري غادي تكونوا بحال الموكب، بحال طالع على يديهم. شنو غادي دير؟ بحال دابا هو لا هو كيجي نوصل كون الابيض راه سيمانه تشوفوا. دير الباج الباج الباج. الزيت من الفوق كيدير الزيت. الزيت باش لا يتمسح صافي. اذا هذاك اللي غدوز هذا اللي يدوز في القبص صافي. دوز في السقف بلا قبص مزيانه فكرة. الله يسخن نديروا على الروزات. ديروا الروزات ديالكم. صافي دوزوا الروزات. صافي. دوزوا الروزات ومشيو في هاد حتى هذا الكري. فرشوا ونمشيو حيت ما عندناش شي هدف من غير اننا بغينا الوليدات يدخلوا ولا الناس الكبار يدخلوا يفرحوا، يكون عندهم واحد المسجد ويجيو عندكم الناس من دابا واحد اخرى يقولوا غادي نمشيو للمسجد ديال دوار تاع الحلو. دابا الخوت هزينا الفوقيات ديالنا حيت غادي عند النجار. واخا كاين الصاد ولا كاين اخويا. كنا باغا نعوموا في الواد اخويا، وكاين الواد مخابق. حامل الخوت. خويا رشيد راك عزيز. ما تسد ما والو، كلشي خدام. كلشي هي الشرف عزيز وغالي. مع ال groupe. الله يحفظك خويا رشيد. هاد السيد هذا غنسافروا معاه باذن الله. الله يسهل. والله الا بحال كنعرفوا شحال. وحق الله العظيم سبحان الله ملي كيكون الانسان قلبه زوين شي راه مشى قدام كاميرا راه عارف. وضرب لهم شي تصويره في خاطرهم. دابا احسن جمهور. دير لهم شي تصويره، دير لهم دابا تصويره. الوضعية الجميلة. oui واش على بصح، واش على بصح. تعرفوا انتم والله تشعل. والله تشعل. يلا ضحك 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 ضحك. ايوا الخوت دابا جينا الايميني فري باش نتغداو شي غداوه زوينة باذن الله ونكملوا الطريق ديالنا. ما باش هذا العام جينا لدمناس بزاف، هذا العام بالضبط دمناس ما كنت باغي نجي لها شحال هذه، ولكن دابا ولا كيسرنا الله نجيو لها بزاف. الحمد لله والشكر لله. اما العائلة مجموعين كاملين، العائلة كلهم دراري زوينين. انس تحياتي ليك. الله يكبر بك. تحياتي ليك خويا سفيان. الدراري كاملين تحياتي ليك. مهدي رابح، مهدي رابح، جا صاحبي صمكتي علينا صافي سمعنا صح. انا وقع لي معاهم امبارح مشكل وبقيت بلا شفاره، حتى دغيا تفارة. بالك مهدي خويا؟ ولا تفارق استاذ دغيا هذاك الشيء. قال لكم مهدي داكشي دغيا ربع ساعة، هي ربع ساعة. حتى دابا 5 على كلمة. دابا تفارق. لا 17 ولكن راه 6 ماشي 4. دقائق قلت لكم ربع ساعة وما سمعتوش ليا. داكشي اللي بغيت. كيفاش اصاحبي كنعيطوا لك انت مصمكه؟ كيفاش نعاودش نريح معاكم انا؟ خويا كنعيطوا ليه هذا مالو ال groupe؟ ما عرفتش اخويا. خويا واش درنا لك شي حاجة؟ لا عرفتي لا. ما رضيتوش البارح. خويا حنا تجرينا بيناتنا. دابا البارح حضرت معاكم ربع ساعة. زدتوا الوقت ديالكم. ما رضيتوش داكشي. خويا حنا اللي قلتي انت من هذا الفيديو، من هذه اللقطة، داكشي اللي جاي كله عندك فيه الصح، ما نبقاوش نعرضوا من اليوم. متفق اخويا؟ خويا شنو نقول لك، هذا السيد هذا راه ما فهمتوش معايا، هذا راه ما فهمتش مالك اصاحبي. انا خويا. انا خويا بعدت انايا بيناتكم، راه هو الحجر، راه هو الحجر. عطية عطية. لا، الله يرحم الوالدين، الله يرحم. صافي خويا، حنا جينا. والله يتعلى سلام سطيت. وجدوا لي لعبوا ماتش عالمي، غيكون داكشي منظم عالمي، ربحونا. الدراري، شوف شوف شوف، اسمعني اسمعني اسمعني، تيكي تاكا. واليوم هذا غدا، هذا راه كيحسب يشري غدا. هذا دابا باغي غدا. هذا راه علامة. علامة. اليوم صاحبي. condition physique. شوف بعدا واحد اللعيبة مهدي، انت كل واحد poste ديالو. مهدي غنخليو بعدا يجونغلي قبل الماتش. ضروري. غيخلعهم. ضروري. هادشي غيبان لهم ال jonglage. غيتخلعوا. غيقولوا اش كيدير هاد التطعيه هادي. هما كيتخلعوا. اش غدير نتايا؟ 7 7. سبعة، شوف. الشرويطه ديالي، شكون اللي غيصورنا لك؟ هذا عليا بصح. لا، اليوم ما كاين لا الصحافة لا والو. الصحابة. الصحافي ديالنا. وقال لك جاب الميكرو، جاب الميكرو، جاب الميكرو ديالو. اش من الميكرو دابا خدام؟ اشنو قال لي علي؟ قال لي الصحفي يدير 4 ريال. قال لي علي البارح، قال لي قولها لي ماشي علي، قال لي قول لي الصحفي يدير 4 ريال، قول لي شي حاجة تحية لعلي. خويا علي. صافي علي، اسمع، الصحفي يدير 4 ريال، اش كيقول عليك؟ علي، تحياتي لكم من هنا لسلا، والله الا راه افتقدناك، وان شاء الله المرة الجاية. تحية ولاد سلا كاملين، ولاد الرباط. تحية لولاد المغرب كاملين فيما كنتو، حنا الدراري في ولاد الاجواء كازا، الله الزوينة. يسهل عليهم. شوف الرجوله. الله يكبر وان بك. شاء الله راه كاينه شي حاجة ان شاء الله في كاين. الرباط ان شاء الله. كاين شكون الخوت. حنا جينا دابا نضربوا الطويجنات. السلام عليكم. بخير، هما الطويجنات. شم الريحه. إيميني فري. شم الريحه. هذيك النهار اش قلت لهم؟ ايميني ايميني نيفري. الله يعاون اخويا. لا تا غيصوروا، سميهم اخويا، سميهم من دابا اخويا. هذا مصور. انس. انس، فين هو انس؟ خويا مصور سوا. انا غنلعب 7. وعندنا رشيد. رشيد. لا، انا سبعان. رايحوا وحده بعضياتهم. انا غنلعب 7. وكلهم سبعه، المصورين سبعه. défense، زيد اخويا، كمل الخطه. مهدي راه غيدخل، غيجونغلي وغيخرج بحال. سبعة سبعة، كلشي سبعة، فوق كاملة سبعة. 10. 10. كريه. ال groupe غيلعبوا لي الوسط 6 و8. انت غرفة الفار. هي مساعدة مدرب، مزيان مزيان. هاي جاكي. ونائب رئيس الفريق. مزيان. ضروري الأستاذة النائبة. كاين الفار كثير. او ترى علامة، ترى دوري هذا، ترى دوري هذا. وصلت 7:30 دابا، العمال عياو. حيت من 6 الصباح هما واقفين، عرفتي الجهد ما بقاش عندهم. ترى ما بقاوش قادين يكملوا. دابا الناس كلهم واقفين، كلهم معاونين، حتى حنا غنتعاونوا معاهم، وكل شيء غيدير يد فيد باش يكمل هذا الجامع اللي ورانا. اخوت، باش كملات اخوتي الوليمه؟ الوليمة، شوفوا احسن وليمة، كاينين جوج حواله. جوج حواله، اللهم بارك، راه الاول والثاني. واللي حساب لكم كاينين غير هاد ال activitéات، راكم غالطين. مازال واحد ال activité واعرة بزاف، غتشوفوها معانا. ما شاء الله تبارك الله. يلا زيد، وزق زق. ما شاء الله تبارك. هز هز، حيدك حيدك. دابا الخوت، ال activité الاخرى هي واحد الماتش ناضي مع الدراري ديال الدوار. صراحة عرضوا علينا باش نلعبوا ماتش، غيكون ماتش ناضي واعر بزاف. يلا اخويا ال groupe، مشينا شيري، انا منى. ها هو العشير الصديق، اللهم بارك. الآلة حاضرة، كتضرب الطريق، كتمشي بال مراكش. اكثر يا مراكش. اللهم بارك. بعد راه فهمتي، الموضوع راه خفف عليكم المسؤولية شويه، ياك؟ ضروري. خفف عليكم ديال المسائل، قدام لكم الموضوع. شحال من حاجة شي حاجة ماشي يقضي غرض transport مثلا. نور الدين صاحبي غيعطيني ال10. مرحبا. ما ديش لي ال10 بعدا. ما ديش ال10. لا. نور دي الدين. واحد. الواحد. واحد. gardien غيعطيني gardien. 10. يلا. الله يحفظك لينا اخويا نور الدين. نور الدين دريويش، تحياتي ليه. الله، شوف هذا هذه الماتش المجية. غيبان عالمي. هذا الماتش كي غيبان؟ عالمي، ومع الدراري ال groupe والدراري النية، ها هو اللحيه، شوف شوف شوف، عطيت المنظر، هذا المنظر. اللهم بارك. اللهم بارك، شوف. برازيل. لاعبين. واليوم البلباله. ان شاء الله غندوزو ماتش. انت شوية قبل ما يلعب، انت مالك؟ ترى الجو جا في شرك هنا. واخيرا، وبعد طول انتظار وبعد بزاف ديال الخدمه. الحمد لله. تم الاكمال المسجد وحنا فرحانين بزاف، و l'équipe كاملين وقفوا يد واحد. والحمد لله، وكل الشكر للناس اللي ساهموا في هذا الشيء، وعلى راسهم الاستاذة حكيمة اللي تبارك الله كدير واحد المجهودات كبيرة وكبيره بزاف، وواقفه على شغلها مزيان، والله يسهل عليك ان شاء الله مزيد من العطاء في هذه الاعمال الخيريه، وتبارك الله عليك راك خدامه. صراحة استاذه حكيمة واقفة على شغلها وواقفه على داك الشيء مزيان، كيف كنشوفوا حنايا انسانه ضابطه الامور. والحمد لله الخوت، دابا غتشوفوا ديك النتيجة اللي صارنا عليها ليالي، والحمد لله والشكر لله. واخا نبانوا لكم بحال هكا الخوت، ولكن الله الا فرحانين. الحمد لله والشكر لله. لا الاخوان، العمل كملناه، والله يجعل هذا العمل خالص لوجه الله وصافي. الله يسهل عليهم، وكاع اللي كيدير الخير الله يسهل عليه، والحمد لله باقي الخير في بلادنا، باقي الناس كتبغي الخير، وهذا الشيء كيفرح بزاف. والحمد لله الخوت، انا اللي ما تنفهمش هو شي واحد ملي كتبين الخير تيقول لك لا دير الخير بينك وبين الله، وشنو بقاو تبان التفاهة في السوشيال ميديا، بقى بان التفاهة، بقى بان داكشي الخايب، خاص يبان شي حاجة زوينة، يبان المغرب بلاد ديالنا راه مازال فيها الخير، يبان داكشي زوين، واش نبقاو نبينوا داكشي الخايب؟ ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش تبقى تبين الخير. نتوما راكم عارفين في المحتوى المغربي كاين فساد بزاف، والحمد لله حنا كنبينوا لكم غير شوية من هادشي، ماشي باش نقول لكم حنا ما كنديروا الخير، وحنا كنبينوا ان الناس اللي باغا دير الخير وخايفة انها دير الخير، باقي الناس باقي الخير، باقي الناس اللي تثق فيهم، تثق فيهم، وباقي الناس اللي مساكن محتاجيننا. والحمد لله الخوت، والله يسهل عليكم، ال vlog غيسالي، ودابا غنشدوا الطريق العودة الى مدينة الدار البيضاء. الله يسهل عليكم، وكنحبكم في الله، كنقولوا لكم ديما نتشوفوا vlog جديد، خلي معك abonné او ديما نطلعوا لك. صافي، يلا حيد، السلام عليكم.